علي؟ من انت؟ احترم نفسك. ادبسز ابن الكلب. ابو جاسم، لا لا لا، ابو جاسم، ابو جاسم، ابو جاسم، لا لا، مو هيك، لا. انا من يعرف، انا شفت. لا يا ولي، لا يا الله، ما عباله، ما عباله انت، ما عباله انت. انت ليش تسوي مشاكل شنو؟ انت كنت تحكين علي؟ انا دم احكي عليك، اي واحد تسأل. متى؟ اليوم حكينا على راح موت. هو شنو، انتوا عندكم واجب بالبث لازم يومين تحكين علي؟ لا، مرات احكي هيجي، مو دائما. انت جاي تساليهم، يعني انتوا يوميا ماخذين محتوى ورا ظهري وانا ما ادري؟ لا، اليوم مو حكينا عليك. يعني البارحة حكيتوا علي؟ بارحة حكينا. يعني انا قضيت حياتي كليتها امدح بيك، يسالوني اقول لهم ديمت، اقول لهم ديمت العافية باليسرى وديمت هم باليسرى، اقول لهم اجمل فتاة بال social media ديمت، الطف بنت ديمت، وانت تحكين علي بظهري. بعدين ذاك يوم صعدوا ويا علي البصراوي شفتك تقولي لهم صوت محمود. انت طب على حولي، انا صوتي هيك، انا صوتي. لا، قال اني راح امثل محمود، تمام، قال. حتى تمثلين محمود لازم تصيرين هاي شغله، تمثلين محمود، وش محمود شنو؟ هو يمثلك. انا دقيت الباب، عم يقول لي من هات، قلت محمود ما يقول هيك، يقول اه. شنو آه؟ شنو آه؟ انت تقول هيك اه. انت شنو متوحده بالصحراء؟ شنو آه؟ بعير؟ لا. كيف قلت انا شفتها في ال live حمد غو. جرحتيني على فكرة، هنا انا جرحتيني بظهري. صاحبي يوم جرحني محمد اخوي شوي لما لي غار اخوي، انا من كله جروحه من متلتله، كان جرحتيني منها شوية على الاقل اوجه، هذا مليان المكان. اخ كافي، لا لا تحكي اي شيء، لا تعتذرين، لا تقولين sorry ابد، لا تجين تدبي لي اسد، كله ما اريد من السؤال. بس يسألوني. يسالوش تحكين عية الطنبيه؟ قولي صح اني. جاني ايش قد رادوا نحكي عليش ما سويتها؟ ايش قد انا ورادة تتورط. خلي سنة 2025 تكون سنة بينت لي من الوياي ومن العلي. تمام. وشنو تمام؟ انتوا ليش عندكم من توصل يمي ما حد يتمسك؟ انتوا ليش عندكم اسهل شيء بالدنيا انه انا اروح؟ ليش؟ فين راح تروح؟